الله الرحمن الرحيم. المرضع والحامل الأصل فيهما أنهما يصومان كما يصوم سائر المكلفين، لكن في بعض الأحيان قد يكون الصيام يؤذيها أو يؤذي طفلها بسبب أن طفلها يتغذى عليها، سواء حامل يتغذى على دمها أو مرضع يتغذى على الرضاعة. إذا كان يضر بها الصوم، يضر بها أو يضر بالطفل، فلها الرخصة في الإفطار، وإذا أفطرت فعليها القضاء فقط، وليس عليها سوى القضاء بعد أن تتمكن. لكن هناك في بعض الأحيان المرأة لا تخلو من حمل وإرضاع ويمر عليها سنين كثيرة، ربما 10 سنين أو أكثر وما شابه ذلك، ويتعسر ويتراكم عليها ذلك، فهي يعني تقضي ما تستطيع بلا حرج، وبعد ذلك ما يبقى عليها تفدي إذا وصلت إلى سن العجز أو بعد الموت. نسأل الله القبول.